شريك la parure، روح بيها يرحم باباك. واش لينا الطوموبيل؟ انا كرهت من الدار، حبيت نشم شوية هوا. هاي الهضرة، يقول لك الحدايد ينصابوا وقت الجدايد. ولا نزيد لك، كان الشاك خرج كاع الدراهم اللي في البنك. انت ما عطيتيهمليش كي كنت célibataire تفهمي دوك. بابا s'il te plaît، علاش هكذا؟ شفنا طوموبيل، راك تعرف الساعة نزخو شوية. bien sûr بنتي العزيزة، شتي هذاك اللي هو يبيع قراوج لتحت، من بعد نجيب لك وحده من عنده. اوه، راني نشم ريحه la voiture، لازم نزرب على ال permis. اه يا شيخ، جبنا وحده بومبا، انت عارف انا تحب يطبقوا غير الخشيب. هذيك هي باش تكلاطي علينا. بالك ولات هكا، خرجوها من la maison خلاص. la maison راه ما عندهم عام وعام و6 شهور وما جابوهمش. كاين خالصين. المعرفة، عندي صاحبي عبد النور يخدم تما. و déjà غاليين. يوم تخدموا هنا ويتركبوا هنا في بلادنا. لازم لك معرفة. يا قلت لك كاين جارنا، ماكش سمع يا شيخ، و déjà même خويا حميد ويعرفوا يريقلي معاه. خلاص c'est bon، مليحة. ما نعرف حتى واحد خويا، شكون هذا؟ انا عبد النور يا خو. خلاص تتعرفوا خير مني، شوف انت معاه باش كدبتو وديسيديتو وحبيتو، خلاص vas-y. وانت علاه لا لا؟ علاه تلوموني؟ ما كاش نفهمك شيخ، حبيتو تاع هنا يا اخ. ايه. انا راني مانيش d'accord، يا لو كان تاع الهيك يا لو كان deux chevaux. دوك مادام حبيتو تاع هنا، انا مانيش d'accord. اللقمة وحبستها لي، deux chevaux، بصح كي نجيبو deux chevaux تاعنا هنا كيف نديرو لها؟ نخلوها تصدى. هو انا ندعم منتوج بلادي. bien sûr عمو، هكذا باش نكبروا المنتوج تاعنا. خاطر كان هضر لي عليك رياض، قال لي عندي واحد صاحبي، قلت له راهي الدعوة شوية صعيبة، كي قال لي هو يفرينا قلنا ان شاء الله نشوفوا معاك. لا لا، ما كاش كاع حتى مشكل. شوف عمو، انتوما ما عليكم تقولوا لي غير واش تسحقوا مني. justement نسحقوك ما تدخلهمش في حيط، هذا ما كان. جاري، انا سحقيناك باش تعاوننا برك في واحد الحاجة، حنا ماذا بينا كان تاكتيفينا شوية باش نخرجوها rapidement، وراك تعرف تاني قبل ما يدور في رايها. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل، y a pas de problème. خاطش على بالك حنا باش لقطنا هذوك المصيرفه هذيك شوية، حتى المراة باعت la parure تاعها، الحاجة نحيت الهضرة من الحج، قلنا باش نجيبوا طوموبيل ان شاء الله. وانا اللي حاجة محيرتني، الناس راهي عام، عام ونص هما الطوموبيل دايرين demande وما داوهاش. لا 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 لا، مستحيل. انت عمو ماشي كيما الناس، انا تربيت في الدار هادي وعشرة ما بيناتنا، autant كان اللي راني حاكم ال commercial، y a pas de problème، نقدر نسهل لكم كاع la paperasse. انت ما عليك غير تروح تدي دراهم بالدور للبنكه، تخلص، يعطيوك ال reçu، تجيبه لي انا، 3 ايام 4 ايام نعطيك طوموبيل تحوس بها مع ولادك. مبروك علينا. لا، نسقسيك برك حويجه صغيرة يا وليدي، وصادقين شوية طوموبيلات هذو؟ bien sûr صادقين، الناس كاع تشكر فيهم. حنا جبنا les techniciens من اوروبا والسيارة تام يجيو من اوروبا، شفت اللي تشوفها لهيك كيما اللي تشوفها هنا، وان شاء الله على عامين ولا 3 سنين راح نوليو نصدروا. ان شاء الله. هاي تصدروا، بالك كنت تتوضروا. سمعيني يما، على بالك بلي قادرة تروحي حتى لتونس طوموبيل هذه، وش بيك؟ ايه، انا نروح غير لحمام الوان ولا البوشاوي، يكفيني الحال. كي جات في حمام الوان وبوشاوي، عليا l'aller وال retour. بصح وشنو، صبري برك شوية عليا قسما ندير ال permis. اما لا، شوفي، روحي قولي لهم واش لازم كوارط وعليا ال permis. ميرسي. وكيفاش تسوقي؟ لازم لك vitesse automatique. bah c'est pas obligé، نتعلم ال manuel ونسوق. باش t'embrayer؟ bah برجلي. mais non، هذيك ما توليش تكزيستي، une fois تخرجي من الباب تاع الدار نقطع لك رجليك، ومن بعد embrayer بجباتك ولا بدماغك. اوه، ولينا في التقطيع تاع الرجلين بعدا. خليك منه، راكي تعرفيه، الهضرة مع باباكم بعد. انا j'ai rien compris، صحاباتي كاع normal، لينا، اميره، كاع يسوقوا وخاوتهم ما يقولوا لهم والو، خويا انا ما فهمتش. هذه لينا ميلينا، خوها يكون اسمه ريان، يانيس، يا ما كاش المزمازه. انا اسمي حميد، انا يا ديسيديت ما تخرجيش، تخرجي نقطع لك رجليك. ها هو رياض وين يلحقنا في الطوموبيل، دوك ولينا يدور لي في 18 متر. عنده الحق حميد. صح، هاي اللي تفهم. ايه، اما لا puisque هكذا انا نجوز ال permis ونديهم سيدي يحيى. يا راسم يا خو، على بالك بلي راح يوقع فيها رالي كحل الاستا بن عكنون درناه شريكي. اسمع، كي تجي طونوبيل يا خو نكابريها نكابريها، يوقع فيها ال cabrage ال cabrage. علاش عليك تكابري؟ انا كنت تاخذ رايي طير طير طير. حكم الطوموبيل اللي راهي تاع الفاميليا، هذيك الطوموبيل رفدها وطير بها. خصك غير تكابري، خلي الطفل يرحم بابك، خليه. يا راسين واش نافيكيت لي تما؟ يا خو انا ما عندي جوانط، بصح يا خو كاع غاليين يا خو. normal جوانط يا خو، ماني عندها دراهم. اسمع شوف لنا برك صالون شباب، شوف لي فيها ال accoudoir، راك على بالك خوك لاتيتي حاب يطلق روحه. لا مازال ما طلقت روحك، على بالك راك تتكركر ماشي غير طلقت روحك. إيه جايب خبر ولا ما راك out؟ يا والله غير ربي يا خو، ليك خضر احمر ابيض ليك. شوف لنا وحده bleu gauloise يا خو، وحميد غير ما ديرش عليه parce que مازال عايش وقت الكاليش وقت زرابط. naviguer وقت الكاليش. سقسيك سؤال برك، est-ce que راك جايب خبر باللي اختك راح تجوز ال permis، تولي تخرج داخله خارجه ولاد حومه يشوفوا؟ non est-ce que برك راك جايب خبر؟ هذا ما كان يا خو، هادي normal. اتخيل ماني تمرض مسكينه، شكون اللي يديها للطبيب؟ وباباك ما يوقع له؟ ماشي نلقاوها. انا في هادي ما نكذبش عليك ما خممتش والله، غير enfin اليوم خممت مليح. لا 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 حق فوق. شوف انا راسي محبس l'accessoire تاع الطوموبيل، حوس un bon cardiologue، طبيب تاع القلب يكون مليح. ايوا علاش يا خو؟ لا لا مليح عليك، دير consultation عند الطبيب تاع القلب، بالك ما يولي قلبك يخبط شوية، باش كان قلت لك اختك داخله خارجه ما صوناتلكش في ودنك، راك ميت cadavre انت. يا راسيم يا خو غير ما ديرش عليه، الصيف راهو داخل، راك تعرف خوك يحب يتقلش، غير شوف لنا. الله غير انا نتنا فيها بالريق الناشف هذاك الوقت يا خو. صح يا خو انا حيرتني يا حميد يا خو. إيه صحابي قاعدين طونوبيلات هكا يتقلشوا هكا يا غير احنا ما عندناش الدروه ولا ما فهمتش انايا. non عندكم الدروه، راك حاب تفهم كي تخلص l'épisode تفهم. الله يحفظك وليدي، الله يكثر من مثالك. بلا مزية عمو، بلا مزية، انا كيما وعدتكم وفيت بالوعد تاعي هكذا بصحة ولهنا عليكم. الله يحفظك. وكيما يقول لك الانسان وين يقدر يدير الخير يديرو. ايه بصح بالنسبة لك انت درت خير. justement خويا راك تسلي فيها فطور شباب. بابا بابا واش بك هبلت؟ هذا يستقام لك حتى من الطوموبيل واش خلصتو. شتو ضرب معنا الباروك هذا اللي كيقهوى. الله يحفظك وليدي. والله غير سامحني عمو، والله ما نقدر، راك تعرف على بالك دوق لازم نحبط لل port وجاي ال arrivage تاع الطوموبيلات وكذا. الله غالب، راك تعرف المسؤولية، commercial واعر بزاف. المهم دخلوا في المفيد. هام لك كوارتك تاع الطوموبيل، الصحة والهنا. خاصنا نزيدوا لك المفاتح، هاوليك تفضل. ما عليك انت برك la carte jaune هذيك واحد une semaine 10 jours ديها la دايرة يمدوا لك la carte grise تاعك ان شاء الله. ان شاء الله وليدي ان شاء الله. هكذا عمو كثر خير. الله يسلمك. فيها الزيت، فيها l'essence، فيها كلش، فيها كلش الحمد لله، ما فيها حتى مشكل. وصل ها هكذا ماشي باباك وفرحان. مليحة حتى المعلم تاعك وفرحان كثر منه يصغر دوكا. هيا خليناكم بخير. سلم لي على باباك وليدي. الله يسلمك. ماشي من اليوم دار الله يسلمك عمو. حميد ها المفتاح ها الكواغط جبداها. عظم الله اجركم. وعلى وليدي. ها مدام جات. مبروك مبروك مبروك. يما طهارة ولا زواج بدينا ثاني بالتولويل. شوفي ما عنده الحق، على بالك لو كانت تسمع فاطمة هذيك والله تضربنا بعين. انا قلت لكم ديروا شوية سانوج ينحي عليكم بلا والمصايب. وهذه شحال ترفد؟ هذه ترفد حاطين لها في الغرفة تاعها 4 والشوفير 5. شكون يركب شكون ما يركبش؟ تركبوا بالداله واش بيكم؟ على واش كاين؟ انا c'est normal نركب parce que انا la parure غاي فيها. انا تاني دراهمي تاع الحج راهم تما. معليش حنا وقت طوموبيل جديدة نستحفظوا عليها تركبوا بالعقل كل يوم يا جماعة. قليل بزاف ولادي انا حبيتهم كاع يخرجوا معايا وين. إيه بصح كنت تخمو ما فيها والو، كان هذوك الدراهم كنا نمدوهم لوزارة النقل يعطونا مترو كيخيرونا كاشنين نولو رايحين جايين. يا سبحان الله، هذا مش حاجة كاع شكون يحلي les piles من اماذ التليكوم، والله ما نعرف شكون غير قسمتو كي هو كي هي. واش بيك تلهت غير الخير؟ واش كاين؟ رياض والباب على خليتها محلولة. هذوك يجي طوموبيل قاريتوها عند باطمه كيما قلت لكم. شوية عند الباطمه وشوية في الحومه. ها كيفاش شوية عند الباطمه وشوية عند الحومه؟ شوية. وعلى انا شريت طوموبيلات ولا شريت كار؟ ما تقلقش بابا، ما تقلقش، طوموبيل تقسمت على زوج. ايوا بابا، يما، بابا حميد. عمي حكيم يا اخي لاباس؟ لاباس وليدي لاباس. ومن بعد يهبط لك يبي يشوفك. يا كان يشوفك انت بزاف. راحت ال 170 وخذوني فيها، راحت. ما راحتش يا اخي، ما راحتش. برك تقسمت على زوج، 170 مليون تعمل لك 85 مليون راهي في الحومه الفوقانيه، ما تنساوش روحوا ريكيبيريوها. عندك 85 مليون كيما الباطمه، غدوه ولا حبطوا جيبوها وخلاص. هذا ما غير عرفتها، شفت هذيك فاطمة طول من البالكون عرفت باللي تصرى حاجة، عرفتها. قلت لكم انا بخلوا لها بالسانوج، كانت ما تصيرش هكذا. لا وكان تاخذوا راهي يغرسوا البطاطا خير كي لحقنا للسانوج. انا كنت نتمشى première deuxième، طلعت فوق الدودانه نحس الريح تخلي في جنابي، حتى لقيت طونوبيل تقسمت على زوج، واحدة à gauche واحدة à droite، والله ما فهمت والو. علاش؟ الحمد لله لا خرجت سلامات، مزيانه ما كانوش معاك الدار، parce que كانوا هم تلحق انت قبلهم الله يعلم تخليهم لفوق. بابا بنتي انت علاش ما عاودتش عيطت لهذا يا عبد النور؟ قال الطوموبيل تقسمت لي على زوج ويعطيك طوموبيل واحدة اخرى. صح عندك الحق، بصح عندنا جارنا تاع اللي يبيع الكراوج ماشي عند هذو، ما يعرفوش القديم. Le problème c'est que ما درناش même pas assurance tous risques. يا حسرة انت ثاني راكي غير tirer برك، واش نديروا assurance tous risques حنا كش ما قعدنا la parure تاع يماك راحت، الحاجة دراهم الحج راحوا، هذا واش نقول لك، هذا هو، هذه هي. يا شيخ عندنا الحق صوفيا، عيط هذا عبد النور يكفي بلا maison. عيط له صاحبه هو اللي عيط له، خاطيني انايا. انا عيط له قال لي ديها طولي، انا ماشي طولي. راسي يا حبيبي. دار العجب دار ماني لاباس بيها عندها تاويل، يماهم والسوسام العين دراري داروا فيهم التير. دار العجب في البلاد تيفي راهي بدات ازرب اكتيفي، ريح ما برونشي ما تصابيش، حكاية شابه بلاك ترى.